اللهم صل على محمد وآل آسفة محمد. انقطعت عنكم أسبوعين. اللهم صل والله على شوي صارت محمد مشكلة وآل بقناتي محمد. وما قدرت أنشر لكم ولا أنزل لكم أي فيديو. لليوم يلا انفتح عندي النشر وقلت خلينا أنزل المتابعين فيديو. هذا هيك يعني فيديو جولة بالمنتزه، قلت خلينا أنزل متابعاتي، أحب أطمنهن علي إني أنا موجودة بس شوية صار عندي ظروف وما قدرت أنشر، صارت مشكلة بقناتي يعني. شلونكم، اخباركم؟ اشتاقيت لكم، ان شاء الله انتم اشتاقيتوا لي. هنا طلعنا بالعيد عن المنتزه، يعني اخذنا اكل وهاي يعني من العصر، يعني طلعنا يعني احنا عوايل، احنا وخواتي وامي، كنا طلعنا ما شاء الله وبيت اخويا. هاي بنتي عسلكم هيجي. يعني صورت لكم مقتطفات، يعني هذا الفيديو بس احب اطمنكم عليه. ان شاء الله انزل لكم فيديوهات تعجبكم، عندي مصورة ان شاء الله انزل لكم كل يومين، ان شاء الله انزل لكم فيديو. هي انا قلت خليني اصور لهن همين الاجواء الموصل، ان شاء الله حيل طيبة، تونسنا ولعبنا، لعبنا الأطفال. يعني طلعنا تقريبا يوم ورا العيد، يعني خامس يوم العيد طلعنا، لأن ازدحامات، قلنا ما نطلع إلا ما تخف شوي الازدحامات. إن شاء الله العالم كلها طالعة تتونس. إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، اكتبونا بالتعليقات شو تحبون انزلكم فيديوهات، جولات، طبخ، شنو اللي تحبون اكتبوا لي بالتعليقات حتى انزلكم. ان شاء الله ما اقصر وياكم، انتم لا تقصرون وياي خواتي واخوتي. صعدوا لي هذا الفيديو اكثر عدد لايكات ومشاهدة، لان بعد انقطاع اسبوعين شوي قناتي نزلت، وان شاء الله ما تقصرون كلكم خواتي واخوتي. واشكر مشتركين الجدد، نورتوني، ان شاء الله قناتي تعجبكم. يعني هاي حي البكر، أجواء يعني حي البكر محافظة الموصل. هنا هاي من رجعنا يعني صورت لكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اكتبونا بالتعليقات إذا عجبكم الفيديو. اللهم صل على محمد وآل محمد. لايك واشتراك فضلا وليس أمرا. مع السلامة.